على خاطر ولاد العاصمة الحقيقيين مامش في العاصمة، كلها مساكن في الغربة، بكل في الغربة وهربوا جهة القبائل في الجبال مساكن ولا، على خاطر العاصمة معمره غير بالحركة، معمره غير بالكرف والطحانين، la police والدرك الخمخنز والمخابرات الارهابية وال bordel تاع تندوف هذاك اللي ظلوا يولدوا فيه العاهرات ويبعثوا في الشرطة تاع شرشال، هذيك الشرطة يا الاكاديمية هذيك تاع شرشال تاع المخابرات، يكبروا في الذر. هاي حاشاكم الترمه قد الماء تاع المخابرات، ترمتوا قدك كتافوا حاشاكم وترمتوا مناع، على خاطر جاي حاشاكم جاي من مني مختلط، جاي من مني مختلط، ما عندوش باباه، زايد في الكازيرنا، زايد في كازيرنا يا خاوتي. نعم، انها المخابرات الجزائريه، مخابرات الجزائرية عرايا، عرايا حقيقيين، كبابيل. نعم، انهم قوم كبابيل حاكمين في الجزائر اليوم، واي واحد يوقف مع هذا النظام حركي حقيقي، حركي حقيقي. القواوده، القواوده، شفت القواوده اللي كانوا مع فرنسا، هذوك بالكش غير كان قواد، كان مع قاوري قواد. يا ربك انت يا دركا يا حركي، يا حركي تاع الحركه، كيما نقولوا حنايا واحد كلب عنده كلب تاع، كاين المعلم وعنده كلب، وانت الكلب ال troisième. يا ربك انت دركا هذه الحركة تاع اليوم اللي لحسوا هذو اللي قودوا للنظام وهذو اللي يقولوا تحيا تبون وتحت شنقريحه، انتوما الكلب نتاع الكلب نتاع الكلب تاع فرنسا، انتوما الكلب من الدرجة الرابعه، لستم من الدرجة الثانية او الثالثة، بل انت كلب من الدرجة الرابعة. نعم، إنها المخابرات الجزائرية التي كانت تقتل الشعب الجزائري في التسعينات ولا زالت تقتله حتى اليوم، حتى اليوم لا زالوا يقتلون الشعب الجزائري.